بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اشرف المرسلين عليه افضل الصلاة والسلام. خوتي خواتاتي، كيف راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم كما كتشوفوا عندي الخضرة هنايا. اليوم غنشارك معكم خميرات ديال الخضرة بدون لحوم. كما كتشوفوا معايا عندي هنايا القرعة محكوكه، عندي خيزو محكوك، عندي الفلفله مشلضه، عندي البصله مشلضه، عندي القزبر ومعدنوس، وكما كتشوفوا معايا هنايا عندي العطريه كاملة، عندي الكمون، السكينجبير، البزار، الخرقوم، الملحة وشوية ديال الفلفله حمراء. كما كتشوفوا معايا خواتاتي خوتي، رديت المقيله سخنات شوية، درت فيها شوية الزيت ودرت فيها البصله ودرت فيها الفلفله. غادي نخليهم يتشحروا واحد شوية، عاد نضيف عليهم الخضرة اللي باقا. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر، الله يسهل عليكم. بعد ما تشحرات لينا البصيله شوية، غادي ان شاء الله نضيفوا العناصر الاخرى. نضيفوا خيزو، غنضيفوا القريعه ديالنا، ما غاديش ندير العطريه دابا حتى طيب لنا الخضيره شوية، غادي نضيف العطريه. هانتوما معايا حتى اخر الفيديو ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا معايا بعد ما درت العطريه كاملة غادي نضيف واحد العنصر اللي كيعجبني اللي هو الشعرية ديال الروز، الشعرية الصينية. غادي نخلطها مزيان مع هاد العناصر. كما كتشوفوا معايا كتجي زوينة هاد الشعرية، وانا كتعجبني مع الخميرات، كتعجبني هاد الشعرية. كما كتشوفوا معايا ديال الحشوه وجدات، غنخليها هنايا تبرد ان شاء الله، وغادي ندوز معكم العجينة. كما كتشوفوا معايا ديال العجينة بعد ما جمعتها ودلكتها مزيان، غادي نخليها تطوع شوية وتطلق. درت فيها غير الخميره والملحه وواحد طوبة السكر، وغنخليها شوية حتى تخمر ان شاء الله ونشاركها معكم. كما كتشوفوا بعد ما خمرت ليا الخميره ديالي لولبتها على هذا الشكل. وغادي ان شاء الله نبقى نعمر معكم الخميرات ديالي، تشوفوا الطريقة ديال التعمار ديالهم. هادو كيبغيو غير يتعمروا ويتخبزوا، وان شاء الله غادي نخبزهم معكم على العواد، والله يسهل عليكم كاملين. ماما كما كتشوفوا معايا وليداتي. ماما ماما هانتوما معايا تنكمل الفيديوهات. الريحة طالعه منهم غزاله كيشهيوا البنات. وان شاء الله غادي نشارك معكم فيديوهات اخرين وليداتي معايا، وهاد القناة راها متنوعة ان شاء الله، غادي ندير لكم فيها بزاف الحوايج. دخلوا عندي وشجعوني، الله يسهل عليكم. هانتوما معايا حتى نبدا. كما كتشوفوا معايا انا شعلت الكانون، ان شاء الله غادي نطيب غير على العواد. كنتمنى خواتاتي يعجبكم هاد المخيمرات ديالي اللي اليوم شاركت معاكم، والله يسهل عليكم. تابعوني وشكرا. هادو هما المخيمرات ديالنا، تيجيو مذهبين وتيجيو غزالين، كنتمنى يعجبوكم. كمال قاد الكاميرا مع هادي باش يشوفوا مزيان. كيجيوك كمال المخيمرات زوينين. ها زوينين هاد المخيمرات ما شهيتكم. غادي شي براد ديال اتاي غزالين كيشهيو، وكتعجبني الماكلة على الدخان، كتجي زوينة وفيها ديك الريحة ديال الدخان وكتجي غزاله. شوفوا اخوتي كي جات، شوفوا اللون ديالها كيفاش داير، ما شاء الله. يا ربي تدومها علينا نعمه وتحفظها من الزوال يا ربي. غادي نحيد هذه ونرمي معكم واحدة اخرى. هي بسم الله، وانتم معايا الله يسهل عليكم. شوفوا تبارك الله كيف جاو، كيجيو غزالين. كنتمنى يعجبكم يا ربي. الا عجبكم الخمرات ديالي خليو شي like شي commentaire زوين تشجيعا ليا ولوليداتي ان شاء الله. غادي نبقى نشارك معكم فيديوهات وحدين اخرين انا وليداتي. الله يسهل على الجميع يا ربي. شوفوا تبارك الله، تيجي غزال. وانا معايا وليداتي، كنعتذر لكم، معايا وليداتي جالسين حدايا. ماما ماما، وهذا هو الكلام ديالنا وهذا هو الخبيز ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا معايا هادو هما المخيمرات، جاو غزالين تبارك الله. كنتمنى يعجبوكم. جاو تبارك الله فنين. هادو هما المخيمرات ديالنا تبارك الله، جاو غزالين ما شاء الله. شوفوا كي جاو عامرين، واحد الريحة طالعه منهم كتشهي البنات. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. غزالين ما شاء الله. وفيهم الريحة ديال الدخان، وفيهم الريحة ديال طالعه منهم ديال الخضيره، وشهيه طيبة. وشكرا لكم بزاف، ورمضان مبارك سعيد.